رايح وين بعد بينا بكي ومناشغ على حسين. رايح وين عين الما تشوفك ام ذاه العين. رايح وين يا ساجد يا هرش قلبي، قلوا لها يا تعلولة الطيبين. رايح وين شي قلوا لربعها، بعد بينا شقة وضحكة ودهرة وسالفة ونين. رايح وين حاجينا اش طلع منا، الكسر بين بموكبنا. رايح وين خادمك يا ساجد يا هرش قلبي، يا تعلولة الطيبين. رايح وين تعالوا داعتي العباس مشتاقين. رايح وين بعد بينا شقة وضحكة ودهرة وسالفة ونين. رايح وين حاجينا اش طلع منا. وين خدام الحسين ها؟ اذا فاقد اخ صيح يا اخويا ها، اذا فاقد صاحب صيح يا صاحبي. انا بعدني ما ناعي لك ها، اريدك تسمع القصيدة ها. حاجينا اش طلع منا، الكسر بين بموكبنا. تعالوا داعت الزهرة تسودن تسودن. هسه انا وياك نقول له شنو نقول له؟ يا سويجد يا صاحبنا. القزر بين بموكبنا. الكسر بين بموكبنا، حاجينا اش طلع منا. قلوا له شو تقلوا له؟ يا سويجد يا صاحبنا. اللي وراها شني؟ يا سويجد يا لمتنا. يا خوتنا ويا عشرتنا. رايح وين خويا سنتين مرة وين سجاد، شفت الضعن خالي وعلي سمعون ربعها اللي كنت تقعدون وياه، اللي كنت تسولفون وياها. اقرا لك هالابياتها راح اوجع قلبك. انا معروف معروف المفارق رفيجه، يا يابا يا يابا يا يابا يا ابويا، معروف المفارق رفيجه. اوه تلقى على طول شاق زيجه. الله اكبر. انا يا معروف المفارق رفيجه، تلقى على طول شاق زيجه. خويا متلول حب راس الغميجه، عز الله فيتكم غميجه. بعد ما راح تشوفها بويا نهيبتنا نهيبه نهيبه يا سجاد، خلصت واد من الجريبه. اي والله والله اي والله يا والله يا والله نهيبتنا نهيبه. شلون بالله خلصت واد من الجريبه، ما صايرة يا اهل الرحم هاي، طلعت لي باليافوخ شيبة. الله اكبر. انا مشتاق لك مشتاق لك يا ماي عيني يا ابن امي يا ابن امي. بعد ما راح تشوفه والله عامين مرة مو وياك، شو تقول له؟ قل له برنا وفراقك جازمتني، حاجيني من كونك تحبني. اما يا سجاد شامو بعرسك وعدتني، لو انت لو ما حد يزفني. ما يا كانوا ما عندكم بالعرس ها، ترى برنا وفراقك جازمتني، حاجين من كونك تحبني. من اللي ما عندها شامو بعرسك وعدتني، لو انت لو ما حد يزفني يا ابن امي. أنا يا ما ترى مشتاق لك يا ماي عيني يا ابويا. ساعدكم الله اخوانها، يا حال اخوتك كنت تدري، واحد يصيح باقي عمري. انا يا واحد يصيح انكسر ظهري، انا مشتاق لك مشتاق لك، خربت صحبتك يا ابن امي. كان خادما للحسين ها رحمة الله عليها. الابيات للشاعر مؤملها. مصروف ويا حسين قسمه، او مولاي دوم ببال رسمه. انا ذكرون ربع من تزورون، الدنيا مالي وياها قسمه يا ابويا. أما بالموكب اللي يطبخ لك الزاد أبا عبد الله، بالموكب اللي يطبخ لك الزاد يا حسين مات اليوم سجاد. ويانا رايد ياخذ مرايا. أما افراق الاخ يا ناس ندمه ندمه يمي ندمه، اسود يضوي للسنة هدمه يا ابويا. يا ماي يا ماي عيني مشتاق لك يا ماي عيني يا ابن امي. بعد ما راح تشوفها. لا راح تقعد وياها. اقرا لها الابيات بطلب منكم. ها سويت لك بينا ديرة، قولها قولها ويا يلا. سويت لك بينا دهيرة يا واحد حسابك عشيرة. قل له قل له شد قل له يلا. سويت لك بينا يا واحد حسابك عشيرة، كون اللي يموت نخلي غيره، يا وحشتك ترست الديرة. اي والله وين تلقى مثل الاخوة من ايامه من سوالفه. شايف هاي الام الله يساعد قلب امه والله. الله هسه انت تبكي ويصبرون عليك الام وقلبها على وليدها اللي تعبت اللي بارت. شنو حال امه ومنتظره عرس ابنها لكن ما حصل والله. هاي الأم اللي عندها ولد واحد وراح إلى رحمة الله وعطلت وليدها، قالت ما أنطى وليدي إلا بشرط واحد. قالوا لها شنو يمه؟ قالت لهم تخلوني أروح وأحاكي الدفان. شو تقول له؟ لما راد الدفان ينزل وليدها بالقبر تدري ايش قالت له؟ قالت له يمه يما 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 حطوا حد الراس مخده لا قذلت وليدت. يا زيد خويا اديت حيلي يما يا يما حطوا حد الراس مخده. ليش يما؟ قالت لا قذلت وليد تبدى اثنين كون يشيل لحده مو ماله خلي ينام وحده. بعد ايش قالت؟ قالت فنك تحط عينك بعينه ترى ميت وليد وحاسدينه حاسدينه حاسدينه. ها قد الله ها قد حلو صاحوا علينا هالميت المن دافنينه يا ابويا. بالله عليك اسمع حلبيتها. فوق القبر فوق القبر خليت الهدوم خافن اخوي الليل معزوم يا ابويا. يا ما يا ما يا هسه ارد اسولف. الله لحظات سماع الخبر اسمع. هسه ارد اسولف على البيا جان الخبر بالمغربية يا ابويا. انا جايني جان الخباير بالمغربية يا رجلي حسباتت وديا خويا ما سجاد قل لي شلون بي يا خويا. طبيت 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 للشعلة ومتربية. الله اي والله خادم الحسين يكسر يا ناس. طبيت للشعلة ومتربية صح طلع موتك موش كذبة يا ابن امي يا ابن امي. ويلا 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 عالبعد شاب وما معرس. اي والله صيح يا اخويا والله عالبعد شاب وما معريس ظل القلب بالضلع يرفيس بعيونه صار الصبح هندس. ظلن خواته بلا اخوهن ما عوضوا امهن وابوهن. ويلي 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 تبتل تحب لك صاحب اليوم، مو لو لا تبتل تحب لك صاحب اليوم وفراقه والله يحرمك النوم. اصويح بكارثة اذا مات، اذا مات وجهه وقفت عظم ايدك تقوم يا يمه يا يمه. وبلا يا سجاد سنتين مرن بلا يا سجاد راحل يصيحن على الزاد يا ابويا. بالله عليك مشتاق للولاها، مشتاق لقعدته لسوالفه لايامها. شو تقول لها؟ قل له اخويا بعد ما راح اشوفك ها، اخويا لا راح اقعد وياك ها، سنتين ربعك يذكرونك ها، هاي السنه ماك وياهم بالموكب لاك وياهم بالضعن ها. كان خادما للحسين رحمه الله عليه، وخادم الحسين يستاهل واحد يبكي لها. اقرا لها الابياتها. خن كنا حسين يا ناس، شنو نقول؟ خل نمشي عليه عباس سجاد خادمكم وجاكم مخنوق راد يشم هواكم. مولاي ندري ندري ما تقصرون ما تقصرون ما تقصرون. يا شلون من سمعتوا الخبر ربعه؟ قمت الهواية قمت الهواي بالقوة الشماي من حشمة وما تتحب. تمنيت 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 موتك كون كذبة. شلون خويا؟ لا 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 يا ابن امي يا ابن امي شلعت باب قلبي يا اخويا. ترى الفاقد ترى الفاقد اخو لا حد يلومه. والله ما لومك من تبكي على اخوك. ترى الفاقد اخو لا حد يلومه، لو كل مسيطر هنا هدومه يا ابويا. ترى العيد العيد جو الزلم نومه، ويلي ويلي يا ابويا. يا اهل الرحم الله يا اهل الرحم راحانا وليد ذاك الحلو صغير مواليد يا ابويا. المقبرة ما نعرفها شتريد شتريد يومية تستنقين وحيد يا ابن امي. يا مايا انا يا ماي العيون مشتاق لك يا ماي العيون يا ابويا. اقرا هالابياتها بما انه شاب وكان مقبلا على زواجها. اريد واحد يرفع هاي الصوره حتى اقرا له الابياتها. اي والله رحمه الله عليه. شيل هاي الصوره اللي فوقها، شيلها شيلها اللي فوق. كان مقبلا على زواج رحمه الله عليه، كان خادما للحسين وما عد ربعه بالعرس فرحان ومحضر حلقته. ومفاتح اخوانه بخطبته. اي والله تمنيني يعزمنا على زفته، ما ردنا يعزمنا على موته. قل له شو تقول له؟ فرحان ومحضر حلقته ومفاتحي ربعه بخطبته، تمنيني يعزمنا على زفته، ما ردنا يعزمنا على موته. هاي اللي تكسر الظهرها ما تعرف امك لو شفتها متغيرة قد ما شيبتها، بهدومك الصفوط عفتها والزاد لصورك تقدمه. هالبيت لخيها عندك اخو ما يرضى يقنع، ليش بالله شما قل له ما تقول يرجع، كل ما ندق الباب يطلع قل له خواتم تانياته. يا صاحبي جوال تروب حاجين شخباره، يا صاحبي ظلمة أصبحت سجاد دار. خلص الوداع الأخير وياه. ما يوم نذكر زعلانة ما يوم نذكر زعلانة. سمعوها شما نحكي تحمل شقانة، مري الضعن بس مو ويانا. كسرة عرب يا روحتك هاي، شد شربة ماي يغصب الماي، الحسين لزينب لبنات رسول الله، الله يقضي حوائجكم فردا فردا إن شاء الله، يرحم هذه الدموع. جن الليل على زينب على بنات رسول الله، طلعت زينب بذاك الليل للحسين لأبو علي، الله على رمضاء كربلاء. الحسين ايش قال الزينب؟ قالها اخويا زينب قوم اودعجها. هالسائل بقلب الحسين ينكسر قلبه على سيد الشهداء. خلي ببالك الحسين ها، خلي بقلبك ها وبتصورك ها خيام محترقه، اطفال مشرده ها، مو لوداعكم للقومه ما بيه. وحق الخوة محترقات رجلي، شحبك وين ما أدري إذا مذبوح خويا الفوت 900. شو تقول زينب؟ ياهو القال مقضية، والله شلون مقضية هاي اللي تقتلها. أطف بسكنة من النار أشوف النار برقية، قامت الخيل تدوس مرتين حد ما عزيز انشاف نصين، ما فضت من الخيل والناس داروا بالحجار على الحسين. بطلب من الأخوة نسألكم الدعاء، الله يرحم ولا خضير خادم الحسين. وهاي الناس كلها ملجومة وكلها فاقدة، الله يرحم شهيد أياد. ولهذه المنطقة اخواننا واعزازنا واحبائنا واصدقائنا الله يحفظهم، ها فاقدين شباب وفاقدين خوان، وهذا اللي فاقد ام وهذا اللي فاقد لابو. اقرا هذه الابيات ونسالكم الدعاء. انا فراق الابو، فراق الابو، فراق الابو يترك علامه، يا يابا يا يابا يا ابويا يخليك ليلك ما تنام، ترى الرامة يحيى وحنان البيت والهيبة والجاه، ذن من ابوك يموت يندفن وياه. ذن من ابوك يموت يندفن وياه يا يابا، بالابو العازة موش بالمال. شلون والله ترى يهجم البيت بكبره لو شال، ويلي ويلي يا ابويا البيت. واسالكم الدعاء. اكثر سالفه تغثني واموت ويحترق دمي، شنو بالله يا ناس من طب للبيت واشوف معلقه قبال عبات امي، اصيحن يمه يمه بس جوا التراب امي. يا خدام الحسين امي تحب حسين، امشي عليكم العباس اريد امي، يا يمه امشي عليكم العباس اريد امي. حق الشباب على الشباب، وهذا خادم الحسين ها الكل بصوت واحد، ها للعراريس للشباب. يوم ذكريني انتم هالعزها، ما اريد واحد ساكت. يلا يوم ذكريني من تمر زفة شباب، من العريس محروم حين تدب. ودعة ودعة السجاد. يلا يوم ذي من تمر زفة شباب، من العريس محروم حنيتي. أدق بيبان جيرانك يا عريس وناشدهم على الهجادر منين، يا هل مات بس قلوا لي يا ناس، بس لا ذاك سجاد الجان اللي زين. قبل يومين كنت الشاقة وياه يسولف لي سوالف ناس، ما اظن اريد جواب. ما حد يحكي وياي، كلها تون عليه وتهمل العين. كم صاحب لجمني لطم حيل، إنا لله وإنا إليه راجعون. يا الله.